السلام عليكم خاوتي، j'espère كاع راكم bien. واخيرا عودة افضل محلل في العالم، المنافس الوحيد لعلي بن شيخ، ماسترون بن شيخ وليد حومتي. malgré que غير ما في coupe d'Arabe جبت تقريبا كاع التوقعات غلطة، بصح انا هو الوحيد اللي قلت باللي قطر حتكون عيانة، كاع كانوا يقولوا عليها واعرة، راك شايف كيفاه. المهم على بالي بلا كنت تسالوا علاش هذا نحط vidéo alors que coupe d'Afrique عندها 3 ايام من اللي بدات. malgré que واحد ما تسائل، mais quand même حنا répondre خاطر حسبت لي coupe d'Afrique اليوم اللي تبدا خاوتي. حمار عن بالي، mais المحتوى محتوى خو، ماكش كيفاش تجوز coupe d'Afrique بلا ما ندير عليها فيديو توقعات. ومازال كاين des vidéos عم جايين، vrai راني ناوي نحلبها coupe d'Afrique خاوتي. المهم عندي في يدي ثلاثة غلطات، نغلط أربعة غلطات أنا فرشة وما نسواش. كنت تستنى عقاب أكثر من هاك من يوتيوبر عنده 750 abonnés؟ anyway، قبل ما نبداو ما تنساوش ال j'aime و l'abonné وما تنساوش تصلوا على النبي ونبداو يا. Algérien دمي حار وما نوليش اللور. OK، premièrement كي ضربت الله على المنتخب الوطني، شغل normal يا خو، كاين اللي ملاح كاين اللي يثقبك، شغل تتقبلهم، mais كاين زوج عفايس ما قدرتش نتقبلهم. الحاجة الاولى علاش ما كاش سليماني يا خو، الخبرة منين تجيبها؟ والحاجة الثانية هي الزروقي يا خو، بلا ما نهضر عليه normalement. anyway، نبداو بال groupe الاول، فيه مروك، مالي، زيمبابوي وجزر القمر. هي باينة بلي مروك هي الاولى خاطر راهم déjà عندهم 3 points، mais بين هادوك الثلاثة الاخرين والله ما على بالي يا خو. انا نقول مالي، mais 100% راح نغلط، خاطر ماهيش مسألة تاع بالون، هي مسألة شكون اللي عنده سحور قاصح على الاخر يا. anyway، ال groupe اللي موراه مصر، Sud Afrique، انغولا، زيمبابوي. شغل تا الموراي باينة، هما مرة ستفوها لك يا خو، شغل بلا ما نزيد عليها. المهم ال groupe الاخر النيجر، تونس، اوغندا، تنزانيا. what the fuck خاوتي، تونس ملي بداو يلعبوا بالون هما بتكتيك وحده يا خو، يغاليزيو trois matchs ويطلعوا، انت وتحر كيفاه. البارح ربحوا بثلاثة، تقول ريال مدريد كان قاعد يلعب. تسمى باينة بلي تونس الاولى، النيجر ال deuxième، وتنزانيا واوغندا يا خو شغل الشعب ديالهم وماهوش يستناهم يربحوا. راك تستناني انا نطلع لهم ال moral؟ ما تحراش. صح، موراها ال groupe D، عندك سينيغال، كونغو، بنين، بوتسوانا. كيف كيف تلمو بينهم راهم مرتبوها لك، والسينيغال والكونغو راهم déjà ربحوا الماتش ديالهم الاول، شغل راهي باينة. صح، موراها نلحقوا ال groupe الموت، الجزائر، بوركينا فاسو، غينيا الاستوائيه والسودان خاوتي. صح، قالك في واحد البلاد في شمال افريقيا فيها 50 مليون بنادم، هادو كاع راهم يستناو المنتخب ديالهم يربح coupe d'Afrique. le problème c'est que في 50 مليون راهم ناسيين باللي المنتخب ديالهم هو خارج من دوري المجموعات في اخر زوج نسخ تاع coupe d'Afrique، بين قوسين هما وبوتسوانا كيف كيف خاوتي. وتاني في 50 مليون بنادم نساو باللي عندهم انسان في l'équipe ديالهم واسمو زروقي. anyway، نولو التوقعات. malgré que vrai راني حايس باللي الجزائر ماهش تكاليفيا، mais نقولو الجزائر deuxième و بوركينا فاسو الاولى يا. anyway، ال groupe اللي موراه فيه كاميرون، كوت ديفوار، جادون، موزمبيق. what the fuck، شنو هاد الاسامي؟ المهم في هاد ال groupe باينة بلي راح يتكاليفيا كوت ديفوار وكاميرون. اذا توافقني الراي اعرف بلي انت كرويا راك ضعيف بزاف يا، من الاخر. اذا راك ناوي تولي محلل كروي غير خطيك يا. راهي باينة بلي في هاد ال groupe راح يتكاليفياو كاميرون وموزمبيق يا خو. دوك يجيك شي واحد يقول لي اه لا، انا دوك نريبونديلو علاه لا لا، وكاميرون بكري بكري كانت واعرة يا خو، ما باش علاه جاتني على موزمبيق هاد العام. راني حايسهم حيديروا هدا، ما باش علاه. anyway خاوتي، هاكا رانا كملنا، وكما قلت لكم مع الاول راني vrai حنحلبها coupe d'Afrique، راني vrai فارغ شغل. ما ديروا حاجة شابه، كنت لحق la vidéo 200 j'aime، كنت دوكا تلحق 200 j'aime نحط لكم vidéo. anyway، صحيتو على les comments ديالكم، وعطوني رايكم على الفيديو في les comments، وكمل la vidéo حتى الاخر راك حاب تدي شوية حسنات. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون.